السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نضيف مكونين على الفروج اللي بدنا نعمله بالبيت. هالمكونين حيخلوا الفروج أطيب من أي فروج جاهز بنشتريه من برا. اللون من برا رائع، بنفس الوقت مستوي من جوا. حتى صدر الدجاج حيكون عنا طري ومنه ناشف. طريقة جدا رائعة وناجحة، كتير حتعطيكم نتيجة حلوة. تابعوا الفيديو كلياته بكل التفاصيل والنصائح حتى تحصلوا على هيدي النتيجة. بدنا نبدأ بالفروج. وزنه هون كيلو 300 جرام. مننظفه بالطريقة المعتادة اللي مننظف فيها. بدنا اياه يكون نظيف وجاهز حتى نضيف عليه المكونات، واهم شي بدنا اياه يكون ناشف ما عليه سوائل. هلا المكون الاول اللي بدنا نضيفه هو الملح الخشن اللي بنستعمله للمخللات، ما بدنا ملح ناعم. والمكون الثاني اللي بس بنستعمله للكيكات وللحلويات، بس هو له تأثير رائع على الطبخات وعلى الدجاج كمان. بدنا نستعمل البيكنج باودر اللي بنستعمله بالعادة للكيكات. هلأ الخلطة اللي بدنا نحضرها 3 ملاعق كبار من الملح الخشن. لكل 3 ملاعق كبار بدنا نضيف ملعقة كبيرة من البيكنج باودر. نقطة مهمة هون انه الخلطة اللي عم نعملها ما بدنا نستعملها كلياتها على الفروج، بدنا نستعمل نصها او جزء اللي بنحتاجه. ما بدنا اياها كلياتها كرمال ما يطلع معنا كتير مالح. نحن على النظر ببين معنا قديش بدنا. المهم انه نفرك الفروج كلياته، وما بدنا نكتر كتير ولا بدنا نقلل كتير. وهلا قبل ما نبلش نحط الخلطة على الفروج، بدي اعصر نص حامضة على الجهات كلها تاعت الفروج، وكمان من جوا بفركه شوي بالحامضة. بعد ما نعصر الحامض على كل الأجزاء، بدنا نبلش نفرك الدجاجة بخليط البيكنج باودر والملح. الهدف هون هو كل جزء بالدجاجة بدنا نخلي هالخليط يجي عليه وبدنا نفركه فيه، بس كمان ما بدنا نكتر كتير حتى ما يطلع عنا مالح. دور الملح بهيدا الخليط، أول شي الملح بيشلنا أي زنخة موجودة، بيخلي ريحة الفروج بتشاهي بس يطلع عنا جاهز. بيطلع بشاهي من جوا ومن برا، من دون بهارات كتير ومن دون خلطات معقدة كتير. كمان الملح بيساهم بانه الجلدة من برا ما تكون طرية وتاشة عنا، بتكون ناشفة ومتماسكة. وبنفس الوقت الاجزاء من جوا، اللحم من جوا الدجاج بيطلع عنا كتير طري وكتير لذيذ. اما البيكنج باودر كمان بيكمل دور الملح، وبيخلي كمان الجلدة من عنا من برا تطلع ناشفة، بيخليها انشف، وبيخلي الدجاج من جوا رطب. فهالخليط هالمكونين بيساهموا انه الدجاج من جوا كتير تطلع معنا طرية، ما تطلع معنا قاسية ومنشفة. وكمان بيخلي الفروج من برا يتحمر بشكل ممتاز، بشكل مستوي مع بعضه، مش اجزاء تنلدع قبل اجزاء تانية. هلا بعد ما فركنا الفروج، بدي احطه بكيس بلاستيكي ما بنسكر عليه بالكامل، بنترك فتحة صغيرة حتى ما يرطب جوا الكيس. بدي فوته اقل شي 12 ساعة على البراد، وفينا نتركه ل 24 ساعة. وهلأ بعد 24 ساعة صار جاهز عنا حتى نشتغل فيه. البيكنج باودر والملح بيكونوا فاتوا لجوا الفروج وعملوا المفعول اللي بدنا اياه. بدي احط على الفروج هلأ محر من بليلة، بدي افرك فيها الفروج بشكل كتير ناعم حتى تشلي اي زوائد من الملح والبيكنج باودر اللي باقيين على الجلد من برا. مشان هيك قلت قبل بنرجع منشدد انه ما بدنا نكتر من الخليط اللي عملناه، بدنا بس نفرك الدجاجة فيه. اذا كترنا منه كتير زيادة عن اللزوم بتصير الدجاجة شوي مالحة عنا. هلا لنتبل الدجاجة بشكل خفيف قبل ما نفوتها على الفرن. عندي هون ربع كوب زبدة دوبتها، بدي اضيف عليها 4 ملاعق كبار زيت زيتون، بالإضافة لعصير نص حامضة و6 حصوص من الثوم المهروس. هون النكهة الأساسية اللي حتكون عنا هي الزبدة والثوم، نكهة جدا جدا رائعة حتطلع بالفروج وكتير حتعجبكم. كتير بنصحكم تجربوا هيدي التتبيلة أو هيدي الخلطة. فيكن تستعملوا هون أي شي بدكن إياه، إذا أنتم ما بدكن تحطوا ثوم والزبدة فيكن تبلوها بأي شي أنتم بدكن إياه. وهلأ بدنا نفرك الفروج بالكامل بالخلطة اللي عملناها من كل الجهات، من برا ومن جوا وكمان تحت الجلد، حتى نحصل على نكهة توم كتير طيبة جوا الفروج. جربوا هيدي الطريقة كتير حتعجبكم ان شاء الله. بتخلي طعمة التوم والزبدة تعطي ريحة رائعة للفروج وطعم كتير كتير لذيذة. هلأ بعد ما نفرك الفروج بالكامل مثل ما شايفين هون تحت الجلد، ضروري نعمل هيدي الخطوة حتى ياخد نكهة من جوا كمان. نتأكد انه فركناه بشكل كامل. وهلأ بدي رش عليه رشة فلفل اسود من فوق ومن تحت كمان.
هلأ نعتبر خلصنا وصار جاهز نفوته على الفرن، بس بدنا نعمل خطوة صغيرة بتخلي النتيجة عنا كتير أفضل. بدنا نلف الفروج على بعضه باستعمال الخيط. مثل ما شايفين هون أخدت الخيط من تحت الفخاد، عملت عقدة لفيتها بهيدا الشكل، عملت عقدة بمررها كمان تحت الفخاد من فوق ناحية الوراك، بقلب الفروج. بدي ضم الجوانح على بعضهم، ما بحط الخيط تحت الجوانح، من فوق بهيدا الشكل بدي لفها على الجوانح ولفهم بهيدا الشكل من دون ما أعمل عقدة. بهيدي المرحلة بلفها بعد ما أتأكد إنه ضمت الجوانح على بعضهم، بقلب الفروج للجهة التانية، برجع بمررها ناحية الفخاد مثل ما مررت أول تمريرة، وبعمل عقدة تانية نهائية حتى أضمن إنه ينضم كلياته على بعضه. فإذا هون عملنا عقدة على الفخاد، مررناها ناحية الفخاد، قلبنا ضمينا الجوانح على بعضهم، رجعنا لفيناهم لورا وعملنا عقدة تانية على الفخاد. منشيل أي طرف زايد من الخيط منقصه بالمقص، وهيك بتصير جاهزة عنا. هيدي الطريقة بتنفعنا بإنه الجوانح وطرف الفخاد ما ياخدوا لون قبل باقي الأجزاء وما يصيروا ينلدعوا عنا، بتعطي لون متساوي وتحمير متساوي للفروج. هلأ حطيت الفروج بصينية الفرن، بدي فوته على فرن محمى على درجة حرارة 180، لأنه الحرارة بعدين كمان حتقوى لحالها، ما بدي إياه ينلدع معي وياخد استواء من برا قبل ما ياخد استواء من جوا. بياخد تقريبا ساعة وربع بالفرن بالرف الأوسط، النار من الأسفل فقط. بس نحس صار في كمية سوائل منيحة نزلت من الفروج، بدنا نسقيه بهيدي السوائل كل تقريبا 20 دقيقة منطلعه، ناخد شوية من هالسوائل ومنسقيه بالملعقة من فوق. هالشي بيعطينا لون تحمير حلو وكمان نكهة إضافية للفروج. وهيك بعد مرور ساعة وربع أو ساعة و15 دقيقة صار الفروج جاهز عنا، أخد تحميرة ممتازة، ما اضطر تحمره من فوق، التحميرة هي من حرارة الفرن. مثل ما قلنا هو حيقوى كمان مع الوقت، كرمال هيك منخفف الحرارة بس نحس انه بلش ياخد لون قوي وإسا ما مرق وقت على استوائه. وهيدا الخيط بينشال معنا بسهولة، بس منقص طرف منه ومنشيله بسهولة وبصير جاهز عنا. نقطة مهمة جدا، بدنا نترك الفروج 10 دقايق قبل ما نشيل منه أي جزء حتى تتوزع السوائل منيح بقلبه ويطلع طري عنا من جوا ومنه ناشف. إذا صدر الدجاج جوا الفروج كان طالع طري معنا يعني شي رائع، لأنه صدر الفروج هو أكتر جزء بيكون أقل طراوة من الأجزاء التانية، فكيف إذا طالع هو معنا هيك طري أخد طراوة رائعة. مثل ما شايفين منه منشف أبدا، والجلدة كمان من برا منا طرية ومرطبة، بالعكس ناشفة وأخد لون ذهبي جدا رائع. نكهة الفروش كمان جدا رائعة، إضافة الثوم والزبدة اللي حطيناها عطت نتيجة جدا لذيذة وحلوة. شايفين كيف الفروج لجوا مستوي معنا، منه منشف أبدا أبدا، من برا متماسك على بعضه ومنه سائل ورطب كمان. طريقة جدا جدا ناجحة، قد ما حكيت عليها ما حأوصفها إلا ما تجربوها وتشوفوا النتيجة كيف حتطلع معكم رائعة بالبيت. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو لليوم، بتمنى تجربوه وتعطوني رأيكم فيه. صحتين وهنا.